السلام عليكم الإخوة الأخوات، مرحبا بكم. اليوم فيديو حصري، شي حاجة ما دايراش، وتابعوا معايا مزيان باش تعرفوا شنو كاين. اليوم جا عندنا هاد الشفر هذا مسلم ماشي مغربي، ولكن راكم عارفين الجنسية ديالو، راه المهم كلشي يعرف. الناس اللي كيديروا هاد الخدمة هادي راه معروفين في اسبانيا. المهم ماشي مغربي، وتبعوا معايا. هذا شفار كبير في توديلا نابارا. صحاب المحلات ردوا بالكم، وهذا اي واحد عنده شي بيكالا، عنده شي حاجة يرد البال. هذا النوع هذا هما اللي كيشفروا، هما اللي كيشوهوا بالمسلمين في اسبانيا. هذا النوع هذا ما كيشرفناش يبقى في اسبانيا كاع نهائيا ولا حتى في شي بلد. اليوم 20 مارس 2025 ورمضان زعما وشفر، لا حول ولا قوة الا بالله. ها انتم تشوفوا المراة راهي رصيها غير بشوية، زعما شي واحد باغي شي قال لها بغيت الفوقية، بغيت الريحة، بغيت السواك، بغيت داك الحوايج ديال العيد كاملة. شي واحد زعما باغي يشري نيت، اعطيني هذه اعطيني هذيك، شحال دير هذه. سولها على الريحة، ديك الريحة المسك الرشاشه، قالت له ما عرفتش الثمن، نسول الراجل او راه يثبت فيها دابا، يثبت باش. قال لها بغيت الرقصوص، هذا هو الرقصوص. في الاخر قال لها لا. هي مشات باش تصوني لي انا، وهو غادي يستغل الفرصة باش يدير الصاك مفتوح دابا، راه موجد الصاك. واصلا قالت له اميرات العرب راه ديال النساء ماشي ديال الرجال. هو كان سول على المسك ديال الرجال. في الاخر هو هز اميرات العرب ملي شافها original وجاتو في الصاك، يعني غادي يدخل في الصاك صغيرة، وراه حط عليها. وتابعوا معايا مزيان، وراه باين وجهه. الناس ديال توديلا راكم تعرفوه، راه فيا ما يديه البوليس، ولكن قلت اللهم نديرو في المواقع باش كلشي يعرف، كلشي يشوف، باش ما يقولوش راك ظلمتي ولا شي حاجة. ها انتم تشوفوا جبدها من اللور كاع، ماشي من هذوك اللي قدام، جبدها من اللور باش ما تبانش، يعني احتراف. هذا محترف، هذا شفار محترف. ها لكم تعليق دابا بلا ما نقول دابا. ها انتم تشوفوا، ها يصاوب لها في الصاك مزيان قاده، خليها تما تسخن. ها اليوم رمضان والعواشر، ربي لا يخلصك. راه مشى زعما قال لها باش نخلصك، دار يدو في الجيب، ديك اللعبة ديال حكا نسيت التليفون في الطوموبيل، نسيت البسطام، نسيت كذا، وخرج مع الباب كان هنا ومشى. هذه هي الطريقة ديال هاد الماركة هاد. وحديو راسكم الخوت، وما تنساوش ال partage، وما تنساوش التعليقات، ولكم التعليقات المهم لكم الامر دابا. انتم.